يا دكتورة أنا عايزة أحط سيليكون مقاسه 400. يا دكتورة أنا صاحبتي حطت مقاس 600 وشكله مش حلو عليها وأنا عايزة أكبر من كده. يا دكتورة أنا رأيي إن أنا أحط سيليكون يكون القاعدة بتاعته كذا مش البروز بتاعه كذا عشان أنا حاسة إن ده أفضل ليا. كل ده أسئلة بتجيلنا وآراء بنسمعها من المرضى في العيادة في الحالات بتاعة تكبير الثدي بالسيليكون. الحقيقة اللي أنا عايزة أقوله إن المقاس بتاع الحشوات أو السيليكون مش أنا اللي بحدده، ولا أنت اللي بتحدديه، ولا على حسب آراء أصحابك، ولا اللي ركبت مقاس كذا فأحلى فأنا عايزة زيها، واللي مقاس كذا وحش فأنا عايزة زيها، مش عايزة زيها. فمش تبع الآراء ولا الأهواء ولا الفلانة اللي ركبت وأنا مش عايزة زيه أو عايزة زيه. الحقيقة مش ده اللي بيحصل خالص. الحقيقة ان ده بيبقى قرار مبني على المقاسات بتاعة المريض. احنا اثناء العملية اولا انا في الفحص المبدئي في العيادة باخد المقاسات بطريقة رفلي شوية او بطريقة عامة حبة، وبتوقع من خلال طبعا خبراتنا المقاس اللي ممكن يبقى مناسب او رينج المقاس المناسب للمريضة. سي مثلا من 300 ل 350 ل 375 مثلا. وفي العمليات بقدر ابقى معايا اكتر من مقاس بلس اور ماينس، يعني مثلا بجيب مقاس 300 و375 و400 بلس اور ماينس، وابتدي جوه العمليات اقيس المقاسات بتاعه المريضه. بنبقى معانا مزوره وابتدي ارفع المقاسات بتاعه القفص الصدري بتاعها، بتاع البروز بتاع الثدي بتاعها، بتاع التهدل، بعد الحلمه من على عظمه الترقوه عشان اقدر اعرف فيه تهدل او لا، ومساحه الثديين بعد الحلمه دي اليمين عن الشمال قد ايه. وبناخد المقاسات بتاعه القفص الصدري كله، وبناء على المقاسات ديت ومقاس القاعده دي اهم حاجه جدا، ان انا اعرف القاعده بتاعه الثدي ده كام، فبالتالي مناسب ان انا اركب لها حشوه القاعده بتاعتها كام. وبنحاول نخلي يعني الحشوه ما تتعداش نص حجم القاعده بتاعه الثدي بتاع المريضه الطبيعيه. يعني مثلا لو احنا قسنا من الميد لاين، يعني من خط المنتصف لحد الخط اللي تحت الباط، ولقينا مثلا 16 17 18، بيبقى بنتكلم في القاعده تبقى ما تعديش عن 10 سم، اللي هو ما تعديش نص ايه المقاس بتاع القاعده بتاعتها. والبروز بتاع الثدي نفس الكلام، قاعده الصدر. فبالتالي اللي بنحدد بيه المقاس هو مقاسات المريضه نفسها. كل انسان يختلف، انا ممكن اركب 400 لمريضه يبقى كبير عليها جدا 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 وغير مناسب، وممكن اركب 400 لمريضه ويبقى حلو جدا عليها، وممكن يبقى مريضه ثالثه صغير عليها ومش مناسب. فبالتالي التحديد المقاس ده لازم يعتمد على كل مريضة على حدة، وساعتها بناخد المقاسات وبعدها بعرض المقاسات دي على المريضة ونتناقش هي عايزة اكبر حاجه في الطبيعي ولا اصغر حاجه في الطبيعي ولا الوسط. بس ما ينفعش نخرج عن الرينج الطبيعي اللي جسمها يستحمله، او ان يستطيع ان العضلات بتاعتها والجلد بتاعها يشيله، عشان ما يحصلش ترهل وما يحصلش مضاعفات. لان كل ما كان الحجم اكبر من المناسب للمريضه التعرض للكبسوله او التعرض للترهل بتاع الثدي اعلى بكتير. ففي الفكره مش ان انا اكبر وخلاص، الفكره ان انا ابقى عارف الحدود بتاعتي في المقاسات ان انا اكبر بيها عشان اعمل حاجه مناسبه وما تبقاش شكلها شاذ على الحجم بتاع المريضه اللي حابه تعمل تكبير للثدي. كان معاكم دكتوره ساره زيتون، استشاري جراحات اورام الثدي التجميليه. ما تنسوش تعملوا فولو وسبسكرايب عشان تعرفوا اكتر عن اورام الثدي.